هلو جايز، اليوم حابة اجيكم كيف هحول هيدا البلكون صغير لجنينة صغيرة مقدورة. للي ساكن بدبي جبت هيدي القطعة من بان اميريتس، عندهم اشياء كتير حلوة للجاردنز. بخصوص الأرضية جبت هيدي القطعة، طلبتها اونلاين من هوم بوكس. تكون صريحة معكم، أنا جبت قطعتين لأنه كنت بحب أحطهم فوق بعضهم. اللي صار إنه بقانون المبنى ممنوع نحط شيء على الحائط، غير شيل الجزء الثاني وحطه على ثاني جهة الحيط، كمان بتطلع فكرة حلوة ومهضومة. For summer is for falling in love. أكيد ما بتكمل الصبحية بلا فنجان القهوة. بهيدا الفيديو حبيت ارجيكم انه لو البلكون صغير بس مجرد استعملنا تفاصيل صغيرة تقلب البلكون والسبيريت والمود وبتعطينا جنينة حلوة كلها حياة. This lightning